مدرا خصني يغرم دغ مزكيدا يعني ما يتعقل شي ما نتولا لا المدن دي غسلنا لي سي دي سول المدن زغن دي سلوق سامي دفغنت. اسيدي غير متخ مزيده الا الزمان سلوق الصلاة لا غير متخاتن مزيده شي خاطر نرحم ربي مزكان دان ذات الحل، ولكن شنو دي سي زغن ولكن تا ودنيتنا تورثنا كعجب الحلا ينصحت ايوا ياك امان راه تخرج من يغرم كل ديك جيم ذيك. الله يجازيكم خير مع مزيدة تقديم سلوك الصلاة لا رقم واحد يتيت فيلالت والنميت نيت مزيدة لكن تين مرحبا تروا ورتي معلم، ولكن ذاك مدنس او ندى ترحل مدن لا يكون في العوان لا حمانه يسون غرم لا تفلاح تشقص نحل مدن والنادي خاطر شوية ترحل اخوة ما جرت. غادي سي محمد نزري دغيني يعني الزناقي دي سني دار. نعم. كلام تنسيك الشاط. نعم اسيد. راه داك تيسول مدن الزاني تدروينا عندنا ميلاني كشاط مي سنيت يتدروينا ميد. اودي ما داش تيني مدنا دغاتين وقدني لي نرحل داس نشاز داس نشاز نردو حل تيارنان كان نردو حل شاير حل والديار نشان مثلا نسول داس نشان ما حنسكون لكن دان داخونا ودنيتني قلن وقدنا الخطر. نعم. ما كاينش ما يكلف نسود القضية يعني التراث الحاج تقديمت اني غير مارتي تيني ماري الطار ولا استباط يومية لازم تينيس. نعم سيدي دا سنين تينيس من غير ما دات نخ دات دات نخمن دون تصورن ولكن احمد خمناضو دا سنين تينيس دون نخمن دون كاين عاود المركان ما يدان نخمن ما يديسون ولكن ما يدات تنفذ والوت تيدي ربي. شنو الشعور ديالكم ملي تشوفوا بحال هذا الشيء هاد المناظر كل يوم ديال هذا القصر ديالكم التراث ديالكم والتاريخ ديالكم كيمشي؟ ايوا التاريخ ديالنا تيمشي ما عندنا جهد باش نزيدوا له. الشيء نيت اللي عطى الله هو دا نيت الادمي ضعاف ما عنده لا مردود لا دي لا دي البلاد نيت خوا البلاد تكسرت والديور ما قداوش مواليهم باش يصلحوه. نعم. وداك الشيء اللي هذا الشيء اللي جعل الله هو دار نيت خص الله يجازيكم بخير خص الا كان شي معاونة اللي يعاون واخا مرحبا ولا باش يقدوا مواليهم باش يزينوا هذا الشيء راه ما يزينوش. هذا القصر واش عمرو يعني عرف شي عملية ديال الترميم شي عملية اصلاح ولا؟ عمرها ما كانت له شي عملية ديال الاصلاح. نعم. وهي بلاد مخزنيه ماشي بلاد زعما. يعني التاريخ ديال هذا القصر يعني التاريخ ديالو فوقاش كتعقل انت عليه وكيفاش كيفاش الاول اسيدي كان مبرع وزين وكان اسيدي الناس كانوا بالغلم ديالهم وكانوا بالجمال ديالهم وكانوا بالبقري ديالهم وكانت الفلاحة داك وكان الى خرجت لفم القصر تتلقى الادمي الكبار الناس قاعدين والولاد خدامين عليه وتيدخلوا البهايم ويدخلوا البقر ويدخلوا الجمال. ايوا هاد الساعة ما بقى لا جمال لا بقر لا شيا لا والو حتى الشياب مساكين نيت قلوا والصغار باقي المغلي في هذا الشيء ولا سمحوا فيه. ايوا شوية اللي تصدف مشى الناس في حاله واللي بقى هنايا بحالنا هنا هاد المكسورين بقينا حنا نيت هنا حنا قاعدين. حتى لا ولد لا راجل لا اخو لا ابن عم لا حتى واحد غير الله تبارك وتعالى. وإلا طاحت ناس الديور مسامحين عباد الله والله العظيم ملحق هذا الشيء اللي كنقولوا الناس بالموفد. الا مشات نطلب الله لا يطيح عليا نخرج ولا بغات طيح طيح. ايوا هلا نقول لكم الله يرحم الوالدين. شحال وانت عايشه هنا؟ انا ما نعرف كاع شحال من خلقني الله وانا هنا بوحدك؟ بوحدي. نعم كان غير الله. وهذا الشقوق اللي كاين عندك في الدار ما تخافيش شي نهار يريب عليك الحيط؟ شكون الحيط؟ الحيط ما تخافيش شي نهار يريب عليك الحيط؟ تنخاف كنخاف على يريب عليا الحيط. هاد الجهة اللي وريتو درك من الدرب هي اللي راها ودابا كلشي لا ها هو ورا ديك انت الكرتونه طلع شوفي هاود كامل هذا. ايوا راني كنشهد ونستغفر الناس. اما في كلشي راني كنت دايرها لديك الغرفة لهيه حيت كتدخل لها الشمس عاود درت لها الجو كنشهد وكنستغفر. كان خاف يطيح عليا كان خاف يطيح عليا. الله يستر عليكم. شوفوا من حالي راه النساء لا الا سيدنا محمد رسول الله.